السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خاوتنا، مرحبا بكم معنا toujours من صفحة اثاث ثقة. كما وعدناكم خوتي، اثاث ثقة تواصل معكم ب les couleurs هبال خوتي، صدقوني غير هبال. جبنا لكم صالون هارلي خوتي، يعني في couleur بزاف شابه، وان شاء الله يكون يعجبكم خوتنا. كما راكم تشوفوا فيه، ضربوا فيه المحا، يحتوي على six places خوتنا. خوتي الصالون هارلي هذا فيه la banquette هذه تاع deux places خوتنا، كيما راكم تشوفوا فيه مكاسي ب deux couleurs خوتنا، فيه الباج فيه ال orange. عندك les accoudoirs تاعو en hêtre خوتي، les pieds تاعو في ال hêtre، capitonnage تاعو خوتنا كيما راكم تشوفوا فيه تحفة ما شاء الله خوتنا. القاعدة تاعو HR والظهر تاعو D30 خوتي، يعني فيه قاعدة بزاف شابه مريحه خوتنا. ال trois places تاعو خوتي كيما راكم تشوفوا فيه l'encadrement تحفة ما شاء الله. فيه les baguettes هادي كاع في ال hêtre مرفود على القاعة، les pieds تاعو في ال hêtre خاوتنا. ال banquette هادي تاع 3 places خاوتي، عندكم هنا démontable خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيه، يعني تحفة ما شاء الله. في couleur تاعو بزاف شابه خاوتي. نروحوا ل une place تاعو خاوتنا، ل une place تاعو خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيه تحفة ما شاء الله. toujours خاوتي القاعدة HR ودار تاعو D30 خاوتنا، les pieds في ال hêtre مرفود على القاعة خاوتي. ونزيدو les couleurs تاعو، تفضلوا معنا. في بزاف les couleurs خاوتنا على حسب اذواق تاعكم. عندك هادي la gamme، عندك هادي la gamme حميدي خاوتي كيما راكم تشوفوا فيها، في بزاف les couleurs تحفة ما شاء الله خاوتي. وحنا رانا في خدمتكم 24 ساعة على 24 ساعة خاوتي. الصالون هذا اذا عجبكم ما عليكم غير les commentaires و les j'aime و partagez ال maximum خاوتنا، وحنا رانا في خدمتكم 24 ساعة على 24 ساعة خوتي. السعر تاعو 18 مليون و800، بالنقل تاعو 48 ولاية خوتنا. خوتنا كيما شفتوا صالون هارلي هذاك plus خوتي، ان شاء الله يكون عجبكم كيما جبنا حنايا خوتنا. جبنا لكم ال pilote 1 خوتي المعروف في محل اثاث الثقة اللي خرج تحفة ما شاء الله. couleur تاعو بزاف شابه في ال gris خوتنا كيما راكم تشوفوا فيه، يحتوي على 7 places، القاعدة تاعو D30 و les pieds في ال hêtre و la carcasse bois rouge خاوتي. تابعوني تشوفوا capitonnage تاعو خاوتنا، capitonnage تاعو تحفة ما شاء الله كيما راكم تشوفوا. la finition تاعو ما نحكي لكمش خاوتنا، الخياطة تاعو قوة ما شاء الله خاوتي. عندكم les accoudoirs تاعو خاوتنا كيما راكم تشوفوا renforcés en hêtre خاوتنا، capitonnage تاعو تحفة ما شاء الله خاوتي. pieds تاعو في ال hêtre très très bien fini خاوتنا. derrière تاعو خاوتي كيما راكم تشوفوا finition ما شاء الله خاوتنا، يعني تحفة ما شاء الله. وحنا رانا في خدمتكم 24 ساعة على 24 ساعة خاوتنا. زيدوا تفضلوا معنا، جبنا لكم la couleur هذه ال deuxième خاوتي اللي خرج ما شاء الله marron خاوتنا بالموطار اللي خرج تحفة ما شاء الله. كيف كيف كيما هذا كيما هذا خاوتنا صالون pilote 1، la finition تاعو ما نحكي لكمش خاوتي، صدقوني غير تحفة ما شاء الله. les pieds تاعو في ال hêtre، القاعدة تاعو D30 خاوتي كيما راكم تشوفوا تحفة ما شاء الله خاوتنا. la couleur تاعو خاوتي تاع المخاي تاعو ما نحكيلكمش، toujours فيها ال reflet خاوتي. زيدوا تفضلوا معنا trois places تاعو خاوتي كيما راكم تشوفوا، يعني تحفة ما شاء الله très très bien fini خاوتنا. ال capitonnage تاعو ما نحكيلكمش خاوتنا، تحفة و très très bien fini خاوتي. les pieds تاعو في ال hêtre، الخياطة تاعو نعاود لكم خاوتنا، والقاعدة تاعو D30 يعني مريحه ressorée en même temps خوتنا، وم renforcée من تحت فيها pied في ال hêtre خوتي كيما راكم تشوفوا تحفة و très très bien fini خوتي. ورانا في خدمتكم ما تنساوش خوتنا. زيدوا نروحوا للصالون شاسترفيلد. شاسترفيلد هذا هبال خوتنا، صدقوني غير هبال، couleur تاعو بزاف شابه خوتي كيما راكم تشوفوا، يحتوي على six places. عندك les accoudoirs تاعو en hêtre خوتنا، و très très bien fini خوتي في ال hêtre، finition ما نحكي لكمش خوتنا. capitonnage تاعو تحفة ما شاء الله، القاعدة تاعو HR والدار تاعو D30 خوتي. capitonnage تاعو تفضلوا معنا خوتنا، capitonnage تاعو ما نحكي لكمش خوتي، كاين بزاف اللي خاف هادو ما يطيروا خوتنا، حنا رانا خادمين لكم fixe. المخدة تاعو كيما راكم تشوفوا فيها جهة هكذا وجهه هكذا على حسب الذوق تاعكم خوتنا. الصالون شيسترفيلد هذا اللي متابعين اوفياء كان يواسي 17 مليون و800، راهو في ال promotion خوتي 16 مليون 800 خوتنا. اللي عجبته اي عفسه ما عليه غير بالاتصال، وكثروا لنا les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr خوتنا، ويعطيكم الصحة وبارك الله فيكم. سلام.